عندما يتعلق الأمر بالبنادق اليدوية، أعتقد أن معظم المشجعين العسكريين سيفكرون في لي إنفيلد الشهير. باعتبارها بندقية عمرها قرن من الزمان، يمكن القول أن هذه البندقية معروفة للجميع. لها موقع لا يتزعزع في صناعة البنادق، وهي الخصم القديم لبندقية 98 كيلو. رومانسية الرجل ما يسمى 6 ثوان رجل حقيقي. في هذا العدد سنكشف لك عن أسطورة بريطانيا العظمى لي إنفيلد. يبلغ عيار البندقية 0.303 بوصة. الذخيرة 0.303 بوصة خرطوشة بندقية آر. سعة المجلة 5 جولات، مجلة مع مجلات مزدوجة. وزن جسم البندقية 8.8 رطل. يبلغ الطول الإجمالي للمسدس 1130 ملم، وطول البرميل 640 ملم. تبلغ سرعة الكمامة 738 مترا في الثانية، والمدى 1000 متر، ووضع التشغيل يدويا من طلقة واحدة. في القرن التاسع عشر كان لدى أرسنال الملكي في إنفيلد بإنجلترا نزوة، يقصد به أن يعتمد على بندقية لي. تصميم محسن لبندقية جديدة سريعة جدا، وأطلق عليها رسميا البندقية لي إنفيلد شوت رايفل. تم إنتاج البندقية لاحقا بكميات كبيرة في عام 1888. في شمال لندن توجد بلدة تسمى إنفيلد. عندما كان البريطانيون في أوائل القرن التاسع عشر، تم افتتاح مصنع رويال ليتومز هنا، وأطلق عليه اسم رويال لوسن الإنفيلد. في الأيام الأولى ساعدت الترسانة البريطانيين على إنتاج بيكرز، بنادق قياسية مثل براون بيث وبرينوي. بحلول خمسينيات القرن التاسع عشر، مع ظهور المينيت والبندقية، بدأت تكتسب شعبية. في هذا الوقت صمم مصنع رويال ليتومز فاكتوري البندقية ذات التحميل الأمامي البنادق المعروفة باسم إنفيلد موديل 1851. واصل مصنع رويال ليتومز أيضا ترقيته وتحويله في السنوات التالية، ولكن بحلول عام 1871 تم تحميل بندقية هنري مارتيني المؤخرة. تم استبدال إنفيلد بنجاح كبندقية قياسية للجيش البريطاني، لكن المارتيني عبارة عن بندقية ذات طلقة واحدة تعمل بمسامير، مع سبنسر جلاك بيدرسون على طول الطريق وينشستر وما شابه ذلك. بعد ظهور بندقية رينجو مع مجلة، بدأ البريطانيون أيضا في تصميم مسدس لينزو الخاص بهم في عام 1879، وتم تصميم المنتج النهائي لاحقا. سلف لي إنفيلد ريفيلد لميتفورد رايفل. هنا لي وميتفورد هما اسمي المصممين. كان لي مسؤولا عن تصميم مجلة البندقية ذات ال10 جولات والعمل، وكان ميتفورد هو مصمم الجولة البريطانية .303 وسرقة دائرية ضحلة. يمكن لهذا النوع من السرقة أن يقلل بشكل فعال من حالة البارود غير المحترق المتبقي في الغرفة خلال فترة المسحوق الأسود. المعدات القياسية لدول الكومنولث في الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية والحرب الكورية، كلاهما لديه الكثير من المعدات لي إنفيلد. تم إنشاء مفهوم البندقية القصيرة مع لي إنفيلد شوت رايفل. تم تقصير طول المسدس بالكامل من 1257 ملم إلى 1130 ملم. مجلة قابلة للفصل من نوع الصندوق وحركة سحب دوارة من لي إنفيلد. تم تطويره وتصميمه من قبل مايك ويتلي، ويتميز مستقبل هذه البندقية إن مسمار السحب المائل الخلفي للقفل الخلفي أسرع في إعادة تحميل الرصاص. تم تثبيت إعادة تحميل المجلة ذات السعة المزدوجة من النوع المربع 19 جولات، مما يحسن بشكل فعال القوة النارية المستمرة في المعركة. إنها واحدة من أسرع بنادق الترباس الدوارة في القتال الفعلي، ولها مزايا شوط الترباس القصير، التشغيل الموثوق به والمريح. في حرب الخنادق في الحرب العالمية الأولى، القوة النارية السريعة للي إنفيلد هي كابوس العدو، مما يترك انطباعا عميقا على العدو. في الواقع تم تجهيز بندقية لي إنفيلد في الأصل بحربة، ولكن لأن التصميم لا طعم له للغاية بالنسبة للي إنفيلد، بعد ذلك كان لابد من التخلي عنها. لي إنفيلد كبندقية يدوية، هناك ميزة قوية للغاية يجب الإشادة بها. هذا هو معدل إطلاق النار المروع. في صناعة البنادق، أطلق عشاق السلاح على البندقية لقب 60 ثانية المجنون، رجل حقيقي ب6 ثواني. إنه سريع جدا وسريع بشكل لا يصدق تقريبا. وفقا للسجلات، يمكن للرامي الماهر أن يطلق 15 طلقة متتالية في دقيقة واحدة، لدرجة أن مجلة لي إنفيلد ذات ال10 جولات ليست كافية ببساطة. في هذه اللحظة المجنونة، لي إنفيلد قوة نارية سريعة وغاضبة، يمكن مقارنتها بأي بندقية نصف آلية في ذلك الوقت. أداؤها المتفوق يسحق بنادق نفس الفترة تماما. خلال الحرب العالمية الأولى، عندما واجه الألمان البريطانيين مسلحين بلي إنفيلد بكامل قوته، على الفور أصيب بالذعر والصراخ، أسرعوا واختبأوا، مدفع رشاش. هرب الجيش الألماني الذي كان يضرب، صارخا مرارا وتكرارا. يمكن القول إن القوة النارية الشرسة للجيش الألماني ضد الجيش البريطاني لا تنسى مدى الحياة. لي إنفيلد ليس سريعا فحسب، بل إنه دقيق للغاية أيضا.
أطلق رقيب بريطاني النار مرة واحدة 38 مرة في دقيقة واحدة في عام 1914. أصابت جميع رصاصات الهدف بمربع 30 سنتيمترا على مسافة 270 مترا. يكفي أن نرى أن لقب الرجل الحقيقي للي إنفيلد لمدة 6 ثوان ليس بأي حال من الأحوال اسما عبثا. ظهور البندقية. هناك أيضا 6 ميزات واضحة يسهل على عشاق السلاح تمييزها. كان كمامة لي إنفيلد الأولى قطعة واحدة. يغطي طوق الكمامة الكبير الكمامة، ويتضاعف طوق الكمامة ككوكبة شبه. توجد أجنحة أمامية كبيرة للرؤية ومقعد حربة مصمم أيضا أسفل طوق الكمامة. ثانيا، واقي البندقية طويل جدا، وقد تم لفه من الذيل إلى الكمامة وتم تغطية البرميل بالكامل تقريبا دون أن يتعرض للانكشاف. تم ثني مقبض السحب الثالث للي إنفيلد. يوجد طوق معدني على واقي اليد حيث يوجد المقبض. ذيل القادح مربع وله أخدود غير قابل للانزلاق عندما لا يتم إطلاق النار. يمكنك ضغط دبوس الإطلاق للخلف لإعادة ربطه وإطلاقه مرة أخرى. صمم لي إنفيلد الرابع مشهدا خلفيا أفقيا بأجنحة كبيرة. هذا التصميم غير متوفر في بنادق أخرى من نفس العصر. تم تجهيز نماذج الإنتاج المبكرة لبندقية لي إنفيلد الخامسة بمناظر سلفو. كان مشهد الطلقات عبارة عن عبوة ناسفة على بنادق مبكرة. يربط الجندي المسافة المقاسة بين أداة تحديد المدى بالمشهد. عند إطلاق النار خارج خط الرؤية، سيتم إلقاء الرصاصة مثل القطع المكافئ وتسقط لقتل الهدف. نظرا لضعف التطبيق العملي لطريقة التصوير هذه، فإن التأثير ليس جيدا. لم تعد البنادق اللاحقة مجهزة بهذا العيب. السادس هو مجلة البندقية شبه المنحرفة البارزة، وميزة هذه المجلة أنه يمكن إزالتها. ومع ذلك، نظرا للتصميم المحافظ في ذلك الوقت، تم تجهيز مجلة واحدة فقط بالمسدس. لذلك، عند التحميل، يمكنك فقط استخدام مقاطع جسر من 5 لقطات أو تحميل طلقة واحدة. لا يمكن إعادة تحميل التعداد النقطي عن طريق تغيير المجلات مباشرة. يمتلك لي إنفيلد سعة مجلة من 10 جولات مع مقطعين جسر لملء مجلة. اعتمد الجيش البريطاني الوقود الدافع في عام 1888 كمسحوق أسود عيار 303 بوصة. بندقية مجلة لي مالتفورد يتم اختصار البندقية على أنها بندقية إيميلان. بندقية لي إنفيلد. تم تحسين بندقية إيميلان مع ذخيرة عيار 303 بوصة. بعد تغيير خرطوشة عيار 0.303 إلى وقود عديم الدخان. كان إنفيلد دورمري مسؤولا عن تحسين سرقة البرميل. في عام 1895 تم تسمية البندقية رسميا. مجلة لي إنفيلد ماكزين رايفل، بندقية إيميلي قصيرة. هذه البندقية مختلفة عن البنادق القصيرة اللاحقة. يشار إلى بنادق إيميلين وإيميلي بشكل جماعي باسم لي لونج رايفلز. حسناً، هذه نهاية هذا الفيديو، فما الأسلحة الأخرى التي تعرف عنها؟ مرحباً بك في ترك رسالة في منطقة التعليق لنتواصل معاً. شكراً لمشاهدة هذا الفيديو، أراك في المرة القادمة.